اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والعافية في الأبدان. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا واقض حوائجنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمين يا رب العالمين. السلام عليكم، شلونكم صبايا؟ شلون صحتكم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتوا عم تشوفوا فيديو اليوم. خلينا نصلي على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ورجعت لكم فيديو جديد وأكلة جديدة. خلي لي قلب الصبايا اللي انضم جديد، بس في صبايا لسه انضمت جديد وعم بتشاهد الفيديو لسه ما هي مشتركة بالقناة. هلا بتمنى منك تنزلي تفعلين زر الجرس عشان يوصلك كل جديد انا بنزله. خلي لي قلب الصبايا كلياتكم، تسلمولي يا قلبي انتو. واكلتنا اليوم كباب بباذنجان، ورح نسوي جنبه رز ببازيلا. وهلا هون ما رح احكي لكم عن اخوي النباتي، رح احكي لكم عن اخوي الكبير. شي اسمه باذنجان طبخة ما بياكله والله. باذنجان مقلي، لحمة بالفرن، كباب بباذنجان، والله كل شي اسمه باذنجان طبخة ما بياكله. لسوينا جنبه رز ببازيلا، بس هاي الأكلة والله أطيب، أنا بحبها كتير كباب بباذنجان يا صبايا، والله كتير بتطلع طيبة. هلا هون متل ما شايفين، أول شي غسلت الخضرة وقسمت الباذنجان، قشرته نص تقشيرة وقسمته دوائر. وهلا هون كمان قسمت أنا الفليفلة شرايح، رح أقسم كمان البصل شرايح متل ما شايفين يا صبايا. يا عيني الخضرة والله بتشهي، أنا كتير بحب هيك الخضرة بعد ما أقسمها وتقلوها أو تحطوها بالفرن كتير بتطلع طيبة. هلا هون بعد ما خلصت البصل رح أبلش أقسم البندورة دوائر. وانتو طمنوني عنكن، ايش عم تساووا، ايش عم تعملوا، ايش طبختكن اليوم، شلون الاجواء عنكن؟ طمنوني عنكن. خليلي قلب الصبايا كلياتن، لا تنسوا تطمنوني عنكن، خليلي قلبكن. وهلا هون متل ما شايفين بعد ما قسمت البندورة على دوائر رح نبلش بقى نقلي البصل والفليفلة. وانتو شفتوا ال story يا صبايا نزلته انا تبع القطايف، والله ايش طلع لكم قطايف يا صبايا، كتير كتير طيبات، وضلوا لتاني يوم مقرمشات، والله كتير طلعوا طيبات. وفي صبايا بيقولوا ما بطلع معهم كنار الابيض مثل الجاهزات، والله طلع وضلوا طرايا، العجينة ضلت يعني طرية. بعد ما قليتهم بالزيت ضلوا مقرمشات لتاني يوم، والله كتير طلعوا طيبين. روحوا شوفوه وعطوني رأيكم بال story وجربوها لا تنسوا. وهلا هون متل ما شايفين حطيت معلقة سمنة ودهنة معلقة يا صبايا ونص، وبهار وملح وفليفلة رش، ورح أعيفها بقى على النار تدبل البصل والفليفلة. هون رح نجي نتبل بقى اللحمة، رح احط لها انا ملح وبهار وتبلة لحمة. ابوي والله ما بحب إلها كتير بهارات، بحب تظهر طعمة اللحمة، ما بحب نكتر لها كتير بهارات، والله بتطلع كتير طيبة فعلا، من دون بهارات تكترولها بتطلع كتير طيبة. خاصة حطولها فليفلة رش اللي بحب حده. انا هون مشان اخوي الصغير ما حطيت فليفلة رش، حطيت بس بهار وملح وتبلة لحمة. هلا هون رح ندعكه، ولما يصير عنا البصل والفليفلة يدبلوا. هلا هون متل ما شايفين بعد ما دعكته وصاروا عندي البصل والفليفلة جاهزات، رح نحطهم بالبيركس ونفردن، وبعدين نمد اول شي طبقة بندورة. هلا هون يا صبايا كنت عم بحكي معكم مباشر، طلع صوت الجيران وولاد برا بالشارع، بعدين خفيته. والله صوتي شوي مبحوح يا صبايا، تواخذوني، عم بشردة كل شوي وبسجل الصوت، لا تواخذوني، خليه لقلبكن. هلا هون بعد ما صفينا طبقة البندورة، بتحبوا تكون البندورة طيبة بتجيبوها يا صبايا شوي مرتخية ولونها حمرا، بتطلع كتير طيبة. تكون حمرا مزبوط. هلا هون متل ما شايفين، وهلا هون اخدت اول شي وحدة بانجانة وحطيت لحمة، بانجانة ولحمة، بانجانة ولحمة بهالشكل يا صبايا متل ما شايفين، تطلع كتير طيبة. انا هون ما اخدت البصل والفليفة كلياتهم عشان رح نحط على وجه، نرجع اخدت نصها تقريبا بهالشكل. بعد ما خلصة بالبانجان ولحمة، بعدين رح نرجع نصف بندورة ونرجع نحط البصل والفليفلة على الوجه، وبصير عندكم جاهزة يا صبايا. هلا هون انا زاد عندي لحمة، رح اسويها هيك دوائر واحطها فوق جنب البندورة، ما بتأثر يا صبايا اذا زادت عندكم. انا هون سألت امي، كنت عم بحكي معها، قلت لها بصير نحطهم هيك؟ قالت لي ايه ما بأثر ولا زادت عندكم لحمة. وهلا هون صفيت البندورة، وهلا حطينا البصل. يا عيني بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يديم علينا نعمة. وهلا هون رح نحطها بقى بالفرن. وهلا هون ليكون الفرن محمى 250 درجة. وهون هلا رح نساوي بقى البازيلا. هون كنت فاتحة يا صبايا وانا عم بطبخ، فاتحة بس مباشر، حبيت هيك اجرب، جربت. وفي صبية دخلت لعندي على البث، ميت اهلا وسهلا، قالت لي رح اشترك بقناتك اليوتيوب، واشتركت. ومن هون بقلك ميت اهلا وسهلا فيكي، روحي نورتي القناة، منورين جميعا، خلي لقلب كل الصبايا. وهون مثل ما شفتوا يا صبايا حطيت اللحمة والبازيلا قليتهم، وحطيت لها المي وضفت لها ملح. وهلا هون بعد ما غلت عندي المي ضفت الرز بقى وقليته قلوبات، يعني لوز يا صبايا. وهلا هون مثل ما شايفين بعد ما صارت عندي الاكل جاهز رح ابلش بقى اسكب. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هلا هون حبيت هيك اجرب انا بالقالب تبع الجاتو، قالب فيه البازيلا، حطيت البازيلا هي والقلوبات. وهلا هون مثل ما شايفين الرز مفلفل، رز ببازيلا. هلا رح اعبي هذا القالب، بعدين رح اقلبه. هون حبيت اجربه، ايش بتقولوا زبطت معي يا صبايا ولا لا؟ وقفوا الفيديو واكتبوا لي يلا بسرعة، 1 2 3. والله صار كتير حلوة، عطوني رايكم يا صبايا. يا عيني منظرة بيحكي. لهون بيكون خلص الفيديو. إذا حبيتوا ما تنسوا تصلوا على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بشوفكن بفيديو جديد بأمان الله صبايا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.